درجة الحرارة 52، ومريم وبنين راحوا جابوا كرتون اندومي. ايش راح تسوين بالاندومي؟ هذا الاندومي راح نطبخه بالموكب ونوزعه. يعني اليوم توزعين اندومي؟ اي. عافية عليك، عافية عليك. يلا تعالوا يلا. درجة الحرارة والله العظيم يعني تسلك سلك، وبنين راحت جابت كرتون اندومي حتى توزعه اليوم بالموكب. بارك الله فيك بنين ومأجورة. يلا تعالوا شوفوا شلون راح نجهز الاندومي ونروح نوزعه بالموكب. اللي نريده من عندكم هذا الاسبوع، نريد قناتنا تدخل مليون. الكل، اي واحد يشوف الفيديو يسوي like واشتراك ويشارك الفيديو، تمام؟ تمام. يلا تعالوا نحضر الاندومي، يلا تعالوا. يلا يلا، طبوا طبوا. اهم شيء الكرتون. حطي هنا، حطي هنا، حطي، خليه هنا، خليه هنا. هسه نفتحه ونحضر الجداري على مود نطبخ. انا مال من الاندومي من مجهزين؟ مريم. ما ترهم يم جسمك والزهرة ليه يهضمني، ليش تظل بالصحراء؟ العاشق اللي يعشق صدق. طبعا الاندومي خليناه على النار، ننتظره لما يستوي، وبنين متحمسة اكثر من المتابعين على الاندومي. يلا انتظرونا لما يستوي الاندومي ونجهز نحطه بكاسات ونوزعه بالموكب. خلي للخليل ما عايش يم حزنك، مو شهم المالاتم، ما حسبه من الزلم، ظل حب على عيوني من رسم هاضيمة، معروف اللي يحبك ينوجع، تلقى ثار بجسمه وبالضلع. خليني بس ابكي لخيمتك، تهضمني ليلة طيحتك، كل عمري خلي يقضي لغربتك يا ضامي، شد حيلي وخل ابكي للخيم، زيدني من الحسرة من الألم، يا الشابك يم نحرك. هذا الاندومي جهز. يلا تعالوا، وصلنا مرحلة التوزيع. ارزقني وخلي يقضي بالحسرة، خيل ما ترهم يم جسمك والزهرة ليه يهضمني، ليش تظل بالصحراء؟ العاشق اللي يعشق صدق عمره يخلص محتري، هيج اتمنى نصير، وانت خلي للخلي، وانت خلي للخلي ما عايش يم حزنك، مو شهم المالاتم، ما حسبه من الزلم، ظل حب على عيوني من رسم هاضيمة، معروف اللي يحبك ينوجع، تلقى ثار بجسمه وبالضلع. خليني بس ابكي لخيمتك، تهضمني ليلة طيحتك، كل عمري خلي يقضي لغربتك يا ضامي. شد حيلي وخلى بجي للخيم، زيدني من الحسرة من الألم، يا الشابك يم نحرك كم سهم يا ضامي، حيل ارزقني وخلي يقضي بالحسرة، خيل ما ترهم يم جسمك والزهرة، ليل يهضمني ليش تظل بالصحراء. العاشق اللي يعشق صدق عمره يخلص محترق، هيج اتمنى نصير وانت خلي للخلي، وانت خلي للخلي، ما عايش يم حزنك مو شهم، المالاطم ما حسبه من الزلم، ظل حب على عيوني من رسم هاضيمة، معروف اللي يحبك ينوجع، تلقى ثار بجسمه وبالظلم. هاي الجدر لازم احنا ناكله. اندومي خيال. لهنا وانتهى انتهى التوزيع، ما شاء الله ما شاء الله. الاندومي خلاص يا بني، بارك الله بيك ومأجورة، بارك الله بيكم بارك الله بيكم. خلص الاندومي ومأجورة بنين، وبارك الله بيك وعاشت ايدك. واذا عجبكم الفيديو خلوا لايك واشتركوا بالقناة وتفعيل الجرس. وانتظرونا فيديو جديد. باي. باي باي. ايدك بارك الله فيك، مأجور. يلا مأجور. يلا اهم شيء من نكمل دائما التنظيف، دائما اي شغله تخلصونها ورا نظفوا. عاشت ايديكم، يلا عاشت ايديكم. امسح الميز، نشيل الوسخ كله حتى اللي يجي وراكم يقول عاشت ايديكم وذولا نظيفين. انت شيش واقف؟ نظف وياهم، نظف. يلا عافيه عافيه عافيه، مأجورين وبارك الله بيكم. ما مفتاح. يلا عاشت ايدك عاشت ايدك، بارك الله فيك بارك الله فيك. شيل الميز كرار، شيل الميز كرار. عاشت ايديكم عاشت ايديكم، بارك الله فيكم. شوية شوية بس شوية. بنين وين؟ هذا كله لك. بارك الله فيكم بارك الله فيكم. هاي شيل البطانيه وتعوفها كيفكم؟ شيله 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 محمد. شيلها يلا، تمام تمام تمام. عاشت ايديكم عاشت ايديكم.